السلام عليكم، مرحبا بكم في مدرسة سهام أمنيتي لتعليم السياقة. رانا مع كريمة. كريمة سبق لي ودرت لكم فيديو تاعها في المناورات. غدوة عندها examen، ربي يوفقك كريمة وينجحك. سلام كريمة، ça va؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. انا حنديرو فيديو كريمة هي تسوق، هضري لنا تفاصيل، وغدوة نعطيكم les résultats ان شاء الله ربي يوفقها. كاين كريمة وكاين ريان. ريان سلام. سلام، ça va؟ الحمد لله. ريان كانت عندها examen، خديجة، ادم، و هذا ما كان درنا ماشي بزاف. ربي يوفقكم ان شاء الله. يلا كريمة نبداو. واش كي حديري؟ امبريتي. امبريت. جوزتي première، حبطتي ال frein à main، الاشارة تاعها دارتها للاتجاه لليسار، راهي تريبيري في الطريق تاعها. صح، très bien. سمعنا l'accélérateur تاعها ومن بعد تيك l'embrayage، تحكم التوازن ما بين l'accélérateur و l'embrayage، تحكم التوازن. راهي تليبيري في الطريق تاعها. عندنا معمرة circulation، دائما النغمة تاع l'accélérateur رانا نسمعو فيها النغمة تاعها. دوكا هنا تبدا تطلع l'embrayage وتقاردي نفس السرعة تاع l'accélérateur. صح، très bien، très bien. استقامت السيارة تاعها، طلقت l'embrayage. ايوا كريمة اللي راهي تسوق، ربي يوفقها، عندها امتحان. واش راهي تقول لك الطوموبيل؟ deuxième. صح، كي نجيو نديرو ال deuxième، نحات l'accélérateur، امبريات، جوزتها ال deuxième. هي نقارو كريمة باش نتوقفو، اشارة الفوق، غلقت l'embrayage، سلقت شوية ال frein باش تسقم السيارة تاعنا و c'est bon. ربي يوفقها وينجحها. هنا راهي عوجه شوية كريمة، رديتي البال ولا لا؟ لا شوفي هذه، شوفي ماهيش قباله، راهي مايلة شوية. ربي ينجحك كريمة، ça fait plaisir. ان شاء الله ربي غدوه يوفقك ولا قبل الريان و les candidats تاوعي واحد اخرين في المناورات وفي الشفاهي. سلام.